السلام عليكم، j'espère que vous allez bien. حبيت ندير لكم واحد petite vidéo هكا parce que شتوني عيانه et tout ça، voilà، c'est pour ça. Bon، انا درت الفيديو هذيك، هضرت على الزهريين وهضرت على حكايتي، tout ça. حبيت ن partager معاكم شي هذاك، و même temps si نلقى واحد زهريين باش نهضر معاهم، وحبيتكم تعرفوا tout simplement. وا كاينين ناس تفاهموا، ناس اللي عندهم عقولهم، ناس متفاهمين، العقول الراقية. Mais bon، كاينين واحد جاهلين ما تفاهموش الشي هذاك وكذبوا في الشي هذاك، parce que هما ما عندهمش يعني انترنت هذيا باش كيسمعوا حاجة يروحوا ils font des recherches. هما عندهم حاجة اخرى يتبعوا، soit les clashs، soit فيلمات اباحيه، soit حوايج اخرين. هما مش متلين في العلم العلمي، ما مش هما. Voilà، يجيو هنايا باش يمرديو الناس. Bon، ما شوفوا، الانسان عنده عقل يدرك به، وعنده قلب يحب به، وعنده جسم يتحرك به. Donc الانسان اذا غذى العقل تاعو يعني هو العلم، واذا غذى القلب تاعو هو الحب، واذا غذى الجسم تاعو هو يعني الماكلة والشراب، يعني الانسان هذاك يعيش سعيد. كاينين ناس بزاف ils sont riches، عندهم دراهم، عندهم كلش، mais ماهمش عايشين، parce que ماهمش عارفين يستعملوا العقل تاعهم ويستعملوا القلب تاعهم وحوايج بزاف. وكاينين ناس فقراء بسطاء خلا ما عندهم والو، mais عايشين heureux. يعني des fois تحير، mais c'est facile، خاصك juste تخدم العقل تاعك، c'est tout. Bon، كيف راح نفهم لكم هذه الحكاية؟ شوفوا، الشي هذا تفرض عليا، عطاهولي ربي، يعني فهمتوا، je l'ai pas choisi. Des fois نقول ما نستاهلوش هذا le don هذا اللي عطاهولي ربي، ما نستاهلوش. و des fois نقول علاه ما نستاهلوش؟ Pourquoi؟ Qu'est-ce que j'ai moi؟ واش درت؟ Est-ce que je fais du mal aux gens؟ J'ai pas fait du mal aux gens. لكن تكيفت ولا شربت ولا درت حوايج بزاف في حياتي هكا، ما ضريتش الناس، ضريت روحي انا. وهذا الانسان الزوري هذا، كما قلت لكم، كاين يهوديين وكاين مسيحيين وكاين مسلمين، يعني كاين من كل بلاصة. Bon، par rapport السحر تاعي انا، يقولوا قالوا لي الناس اتصلي بواحد الفقيه وكلش ينحيو لك هذا السحر تاعك. انا ما عنديش confiance في الفقيه. انترنت هذه danger. كاين الفقيه هذا حتى لهنا ويحطوا ال numéro تاعهم وكلش، وهما عندهم كاينين مختصين في الشيء هذا صح ويفسخوا كلش. ما نقولش الفقيه كل كذابين ولا حاجة، mais il faut vraiment trouver le bon، le bon، le bon، parce que كاينين فقيه بزاف طلبه كيما نقولوا حنايا يبغيو يخدموا بالانسان هذا. Par exemple، انا نهضر على الزهريه تاعي، ما نهضرش على الزهريه بزاف وحيد اخرين. كاين واحد يجبدوا بهم يخدموا معاهم pour يجبدوا الكنوز. كاين واحد، انا مانيش صغيرة باش يديوني يديروا الدم تاعي ويجوا الكنز ونعشيو، وانا كبيره، voilà. Mais فقيه يحبوا يخدموا بينا، فهمت؟ كيما انا حاب ندير الخير في حياتي، فهمت؟ ما نروحش انا نتصل بواحد الفقيه، après الفقيه après يولي ما نعرفش يديروا لي، يقراو عليا الدمياطي، يديروا لي comment dire واحد des signes هذوك تاعهم، comment on appelle ça، التصاميم تاعهم، يديروا له الطلامس تاعهم ويقراو الدمياطي وما نعرفش هو عليا باش نولي انا. هما يقولوا لي ارواحي اخدمي معانا، ها حنا نديروا الخير وكلشي باش نخدموا حوايج اخرين تاع الخير، après يوليو يخدموا بيا. Non، انا حابة نرتح الناس، انا حابة نروح في الجهة تاع ربي، يعني باش ندير الخير. مانيش ندير انا السحر السفلي، يعني السحر الاسود اذا كما تعرفوش، يعني اللي يفرقوا به الراجل والمراة ويديروا يمرضوا به الناس، يتوصلوا حتى الموت، فهمتوا؟ انا c'est pas ça domaine تاعي. انا حابة نرتح الناس comme ça بالقران. Je suis pas obligée نحفظ القران باش نرتح الناس، فهمت؟ Bon، نقول لكم حاجة، انا نضرب الخفيف ça fait longtemps، وما نضربوش للناس كل، غير يعني صحاباتي vraiment proches. هذا الشيء ça fait. هذا c'est شي ça fait longtemps تاع الخفيف هذا. donc انايا قبل ما تموت جده مسحت لي يدها في يدي باش نضرب الخفيف، parce que قلت لكم يا جده كانت تضرب الخفيف، تفسخ الناس وكانت تداوي الناس هيك. voilà، واش راح نقول لك، c'est pour ça انا نضرب الخفيف. والخفيف الخفيف هذاك سبحان الله العظيم، اي وحده نضرب لها الخفيف ترتاح. هذه يعني ربي اعطيني بركة في يدي tout simplement. المرة الاخرى اللي ضربته الوحدة صاحبتي كانت مريضه في حاله vraiment، انا كي دخلت الدار تاعها لقيتها في واحد الحالة ما تعجبش. انا ضربتها الخفيف من هيك، يعني هي بالقدرة تاع ربي، انا juste سبه، يعني اعطاني ربي بركه، c'est tout. après جبتها سمانه كاملة وانا مريضه، parce que d'habitude ندير لها وتعطيني حاجه، هذيك النهار ما عطاتنيش حاجه، نسيت. voilà، حتى كي جات الغدوه et tout ça، ولات مسكينه pendant quelques jours طيب لي tout ça وتجيب لي وتقول لي اسمحي لي كلش و j'espère تزيدي تضربي لي نتانك parce que شتك مرضتي بزاف وكلش. قلت لها non، y a pas de souci، ça arrive. كانت واحدة اخرى تانك ضربت لها الزوز طيب في الدار تاعها. bon، المهم اي حاجة نحط فيها يدي تصلح، هذا من عند ربي. انا ما نقدر ندير حاجة ليا انا باش نفسخ روحي انا والله نفسخ ولادي ولا حاجه، ما نقدرش، مش ليا انا الشيء هذا. نقدر نديرو للناس، الناس يربحوا عليا، بصح انا ما نربحش على روحي. انا صراولي مصايب بزاف في حياتي بزاف بزاف بزاف. si نقول لكم vraiment نشوف حوايج، نشوف يعني présence، عن بالي واحد معايا، نشوف راجل باللحيه تاعو لابس الابيض، نشوف طفل صغير يعدي. donc في الدار تاعي واحد ما يشوفش هذاك غير انا. je sens كي نروح الفراش تاعي نتكا نشوف واحد كي quand il appuie sur ال matelas قاعد والله حوايج بزاف. المهم حوايج بزاف، نعيا واش نقول لكم تكذبوني، غير الزوريين هذوما اللي يفهموني، فهمت؟ غير في الاختصاص هذا اللي كيما نهضر فيه انا، parce que قلت لكم كاين واحد يشوف وكاين واحد الكنوز وكاين واحد اللي يداوي الناس ولا يحب يسحر، فهمت؟ شحال نقول لكم، هما الشواطن يخافوا منا parce que حنا جايين من واحد الكوكب تاع الزهرة. الزهرة هي تاع عندنا واحد الأشعة فينا حنا، عندنا واحد الطاقة فيها واحد الأشعة يخافوا منها الشواطن. الشواطن، شوفوا، الشيطان والجن مش كيف كيف. الجنون هما عايشين معنا كيما حنايا، هما يولدوا، ما قلت لكم يولدوا يتزوجوا، عايشين normal، هما عايشين معانا. في كل دار تلقى فيها جن، في كل بلاصة تلقى فيها جن، famille كلش، mais ما نشوفوهمش. كاينين غير ناس يشوفوهم وكاينين اخرين ما يشوفوهمش. فيهم المسلمين وفيهم الكفار وفيهم كلش. هما مخلوقين من النار كيما الشيطان. bon، الجن كي يعصي ربي يولي الشيطان، فهمتوا؟ sinon يبقى ديما جن اللي gentil كيما تبارك الله. حنايا يعني الانسان كي يدخل في بزاف الشعوذة ويدخل في بزاف التفريق تاع النساء والمراة ويدخل بزاف في مرض في الناس يولي شيطان. كيما كاك هما تاني كيما كاك، الجن كي يدخل في واحد الحوايج بزاف مش ملاح يولي شيطان. لا اله الا الله محمد رسول الله. والناس اللي قالوا لي ما تصوميش، المهم نهضر على الناس يعني اللي قالوا لي ما تصوميش، انا jamais كذبت على الناس وقلت لهم نصوم. ça fait longtemps وانا نقول لكم راني مريضه ونشرب في الدواء tout simplement. واحد كي يكون مريض، لكن تعرفوا يعني ربي وتعرفوا الاسلام يقول لك واحد يكون مريض يشرب الدواء تاعو ما يصومش. يعني الا كان قاريين يعني الدين تاع الاسلام vraiment راكم تفهموا، لكن مش قاريين يعني جهلاء ما عندي واش راح ندير لكم انا، واش راح نقول لكم. كون حبيت نكذب عليكم انا راني كذبت عليكم ça fait longtemps، بصح انني قلت لكم انسانه شفافة يعني ما نعرفش نكذب. وشوفوا شوفوا، انا الانسان نعرفه، اقسم بالله العلي العظيم، ومش كعب جزائري ولا حاجه. شوفوا الانسان يوقف قدامي انا نعرفه منافق ولا نعرفه كذاب ولا نعرفه مبلعط ولا نعرف نشم، عندي ريحه، عندي sixième sens من عند ربي هذه. ونقول لكم تاع دوكا طاولة رمضان. طاولة رمضان، رمضانكم مبارك. قلنا لكم ما تنعتوش الطاولة وانتم مسلمين، وكاين الناس ما عندهمش فقراء، بصح انتم ما تحسوش بالفقراء. المهم واش حنقول لكم، المهم مستغانم عاجل تمكنت مصالح الأمن العثور على جماجم حمير أكرمكم الله بجانب متوسطة بالعيد التوفيق 300 مسكن يسمى رانا شبعانين لحم تاع حمير، يعني voilà. رمضانكم مبارك ان شاء الله، يدخل عليكم بالصحة والربح تاع صحاب الطاولة. كلوا المتوم ولا تاكلوا الشربة ولا تاكلوا ماشي هو، وقدان واحد لقاو في الجيبيل، يعني بصحتكم الحم اللي تاكلوا فيها الفقراء، ربي يشوفوا الدليل واش عطاكم، وتجوا تاكلوا في الحمير. شوفوا نتوما كي تاكلوا في الحمير، لكن نتوما يعني صيام. المهم رمضانكم مبروك مبارك. المهم هذا الفيديو تاع اليوم، واش حبيت نقول لكم، راني ندير في les recherches تاعي voilà. رقيه من هذيك النهار هذيك ما زدتش درتها parce que عذبتني من هذيك النهار وانا fatiguée. تشوفوا فيها لابسه الكندورة ça fait 2 jours وانا لابستها، مانيش قادرة البنات voilà. واني قاعدة نعمل plein de recherches et tout، وربي ان شاء الله يقدرني. و si كاينين واحد زهريين ولا حاجة يتصلوا بيا في الواحد انستغرام تاعي مكة ديمان 8، واللي تحب تفسخ انا نفسخ لها، ما حتى مشكل. parce que وحده قالت لي بنتي مريضه سحروها tout ça، y a pas de souci، روحي في المونسنجر في انستغرام مكة ديمان 8، je te ferai mais après le ramadan، pas pendant le ramadan. شوفوا نقول لكم واحد الحاجة، عم بالكم بالكش الناس ما يسحروش في رمضان ولا حاجة، تقولوا الشواطن مسنسلين وما نعرفش. لا، الشواطن مش كل مسنسلين، الشواطن هذوك قلت لكم هذوك الكبار c'est tout يسنسلوهم، اما الاخرين ماهمش مسنسلين. والناس قاعدة تسحر حتى في رمضان، لك ما بالكمش، ومش الناس كل صايمين. المهم صحة الفطور تاع الناس اللي صايمين، وصحة الفطور تاع الناس اللي مش صايمين، وربي يهدي عباده ان شاء الله. والله ربي يهدي عباده. واش راح نقول لكم تاع طاولة رمضان، ربي يهديكم c'est tout. parce que انا نعرف les riches اللي عندهم دراهم ما ينعتوش. mais الشبعة جديدة واش حنقول لهم انا، الله غالب، والله الله غالب، كاينين بزاف هيا واش ناظر، بصح ربي يهدي عباده c'est tout. صحة بعد الفطور ان شاء الله، ونحبكم موت عليكم، وديروا les j'aime s'il vous plaît، les partages، نحبكم موت عليكم. ce soir.